حجي السلام عليكم، عظم الله اجرك. الله يسلمك يخليك الله، بعد عمري فدوى لقلبك. من وين جيتي؟ انا من شارع فلسطين. من شارع فلسطين، شلون الطريق حجية؟ هاي دا امشي بس على راسي حتى لو اسحب. احسنت. والله البارحة وقلبي مطاني. واليوم شوف شايله الكتلي مال الشاي والشاي. احسنتي بارك الله عليك. اجيبه لمحمد الجوان بعد عمره. سلام الله عليك. فدوى لقلبك كنا يستاهلون ال البيت. والله يعطينا القوة. الحمد لله والشكر. ايش قد ما انفت يقول لي امشي. سبحان الله. الحمد لله بعد عيني. انا رجلي خو ما اقدر. طبيت اسحف طلعت بزرت مشيت الحمد لله والشكر. ما شاء الله. وهاي عيوني تشوف ايش واو صلوات على محمد. ما شاء الله. شفته بالمنام موسى بن جعفر مع اللهم صل على اي والله سعادة وسعدي. قالوا لي طبي زوري. ما شاء الله. فتحوا الباب لقيت الامام. ما شاء الله. بعد عيني فدوى اسمه موسى بن جعفر باب الحوائج. طلبوك بالمجيء. يخليك الله عمري انت. اللهم يحفظك حجية. فدوى عمرك. وطريق السلامة. فدوى القلب. وادعي للعراق يستاهل. عمري اي والله. يستاهل بلدنا. اللهم بردا وسلاما. آمين يا رب. على العراق كله. آمين. آمين. حبيبي بعد عمري. حياك الله يمه، طريق السلامة. السلام عليكم. منين جيتي؟ من الحسينية. الله يحفظك، طريق السلامة ان شاء الله. طريق السلامة لنا ولكم ان شاء الله. الطريق شلون زين؟ لا الحمد لله خير ومعاناة حلوة ودي يعاملون الزوار بخير. معاملة القوات الأمنية شلون؟ لا كلها أمان أمان. زين. واقفين على رجليهم. الله يحفظهم. والله يحفظهم ويحفظ العراق إن شاء الله. ويا من جيت اليوم؟ وجيت وحدي طلعت هيك هبيت وحدي وطلعت. واحد وقال لي قومي. سبحان الله. جيت عازم موسى بن جعفر بوفاة الجواد. اي والله. أحسنتي بارك الله. وأنا مقرمة رجلي يعني بين استداد بالشرايين. وجيت من الحسين جال امشي. ان شاء الله يا رب ويشفعون لأمة محمد. صحة وعافية ان شاء الله. لكم يا بعد عمري. والله يتقبل زيارتك. الله يستر عليكم يا عمري ويحفظكم ان شاء الله. ترجعين سالمة لله. فدوى لعيونك ان شاء الله بوجودكم ان شاء الله. ادعي لنا ادعي لنا وادعي للعراقيين بالخير ان شاء الله والكل عراقي. امين. بجاه محمد. آمين. وادعي للسودان ان شاء الله يلتفت علينا ويرحمنا. يقولون زين بعد كل شيء ما شايفين منه. بس نشوفه شوية يعني. يلا هاي تحياتنا لدولة رئيس الوزراء ان شاء الله. اي والله. والناس تقول لك بهذه الزيارة زور الفقراء. الفقراء اي والله. اي يستاهلون الفقراء. ويلتفت على أمة محمد يريد ابو الرضا غريب الغربة. يا بعد عمري. حياك الله يمه، طريق السلامة ان شاء الله توصل بالسلامة. هلا هلا.